واحد راح ميدان التحرير كان مرتضى منصور يوم 25 في الثوره اسمها 25 يناير. وانا ضد الكلام اللي حضرتك بتقوله وما غيرتش تاريخ مصر اذا كان تغيير الى الاسوء. هو اللي قالوه في ميدان التحرير دون الحريه والديمقراطيه والتزوير والفساد، هو انا مش قايله؟ احنا ضد اللي قلته، هذه ليست ثوره. حضرتك ثوره ايه دي؟ وبعدين لما حضرتك دي ثوره وهنحتفل بيها، انا اللي اتقال في ميدان التحرير انا قلته قبل الولاد دول ما يتشقلوا ما يزعلوا الاولاد، قبل الشباب والشباب دول ما يتولدوا، انا قلته 25 سفت يناير. واخد بالك؟ لما تيجي بتقول لهم 25 يناير ثوره بيسالوا حضرتك طيب واتخطفت. هو في ثوره بتتخطف؟ انا اللي طلعت على منصه القاده 84 قلت لسه قايل لك الفساد في مصر قد استشرى، القانون المصري لا يطبق الا على الضفائر في القرار. هذه مؤامره حدثت على مصر، الانتفاضه بتاع الولاد اللي طلعوا 28 بعد الصلاه وما يعرفوش ان دي مؤامره استمرت لمده ساعتين، اللي هم طلعوا فندم من الكوبري قصر النيل واخد بالك عشان يروح ميدان، راح الميدان اتكلوا علقه بعد خمس ايام من مين؟ من الاخوان. ده اللي حصل من الاخوان، روح يا انت هو احنا خدناه. جماعه الاخوان المسلمين فصيل وطني اليوم تاريخ مشرف ضد الانجليز وضد في الحرب ال 56، انا معاك وانا بقوله مش يعني ما بغيرش كلامي. عماد امام حاجه، البيت بتاع ممدوع بس حاجه تانية خالص اللي اسمه حازم. ده بقى مهذب اكتر من لازم فيعني افتكر يا حازم بفكرك، مع انك طول عمرك ضدنا في الانتخابات راح فشل هناك، وقبل ما يسافر كتب كتب اقرار انه لما يرجع مصر يلعب ثلاث سنين مجانا. يعني مؤدب اكتر من لازم ومهذب ومتربي وام الدكتوره طبعا ماجي طبعا ست محترمه جدا، ربنا يرحم والده. انت طول عمرك ضد الزمالك يا حازم وطول عمرك لا ممدوح بس. شوف انا عندي راي ما بيروش، انا الغلطه غلطتي اللي دخلت واحد زيك راح اوروبا وصغير. عمر معاك يا ولد في اوروبا انت صغير يا ولد. شكرا يا فندم. كاسات السفير. شكرا يا فندم. انسان سافي مش متربي، بس مش هدي الاغنيه فكرني باحمد مرتضى. لا انت عارف احمد في السن ده بلاش احمد، طيب خلينا في امير. مين اللي سماك ميدو؟ مين اللي خائن فاني خرابه سموك ميدو يعني؟ خرابه بلشيكا. في ناس صنعت مجد هذا النادي اكتر من مرتضى منصور وجلال ابراهيم وكل الناس دي اللي هم اللي لعبوا، فهو زي احمد بالظبط وشكله ونفس طريقته ودفاعه احيانا. مين شيكابالا ده؟ مين اصلا؟ طبعا كابتن شيكابالا رائد مش عشان كل حاجة. انا عندي راي ما بغيروش.